Salam bnat, marhaba bikoum في la chaîne ديالي Zey Beauty, ravie de vous retrouver. Une vidéo qui a été très demandée, vraiment c'est une vidéo وحده من les vidéos qui a été le plus demandée في la chaîne ديالي et ما عمري درتها ما عرفتش علاش. واش كنت كتشدني العكزه واش كنت كنقول à chaque fois tiens غنطورني هاد دغيا ou je le fais pas ما عرفتش. المهم en tout cas c'est une vidéo qui a été tellement demandée et que ما عمري درتها et donc c'est la première de ce genre sur ma chaîne YouTube. Yes, finalement. Donc c'est une vidéo spéciale angle. Je sais que بزاف منكم كيقولوا ليا بلي كيعجبوهم لي زونغل ديالي، كيبغيوني نعرف كيفاش كنعتني بهم، كيفاش كنصبغهم etc. الوغ انا ماشي دو جونغ اللي كنعتني بضفاري بزاف ونشد ونحيد لي كوتيكول وداكشي، اصلا ما عنديش لي كوتيكول الحمد لله، دونك ça me fait plaisir. دونك اون غرو كيفاش كنعتني بالضفار ديالي فريمون سي ديجا افيك هاد لو سوان ديال ايروم، لو سوان نيل هاردنر سترونغ، ماشي اكسترا فور غير لو فور، هاد لو بلو هذا، هاد لو سوان ديال ايروم il est juste génial parce que en fait كانوا ضفاري كيتديدوبلاو ou donc du coup كتبقى تحيد الضفر الفوقاني etc. donc ils étaient pas en très bonne santé. Le soin Erom a permis de renforcer justement الضفر ديالي ce qui est super génial. et انا ما كنديروش بحال اللي هما كيكونسيوك ديروا اليوم وتمسحوا الله يغد ليه وتعاود تابليكيه وتمسحوا. المهم راه فاصون ملي كتشريوه في البواطه ديالهم كيقولوا لك كيفاش تستعملوه. انا ما كنتش كنستعملو بحال هكا، انا كنت كنستعملو كوم اون باز، كنت كنديرو قبل ما ندير اي فيرني ديالي والسلام، وكنبقى به مثلا 3 ايام ولا 4 ايام ونمسح، ومني كنا نعاود الفيرني باغي كنستعملو كوم اون باز ا فيرني. et انا قدا ليا الشغل. ابري جو نسي با واش سي ريكوموندي او با، حيت كيقول لك نو سي ان سوان فور ما خاصكش ديريه وتبقاي به، خاصك ديريه وتحيديه ولا لوندومان ديري دو كوش ديالو etc. انا franchement c'est pas comme ça que je l'utilisais. كنت كندير كوش وحده comme base tout simplement à vernis et ensuite كندير الفيرني ديالي et basta. et j'ai remarqué بلي ضفاري ما بقاوش كيتهرسوا autant، ما بقاوش كيديدوبلاو autant، ce qui est juste génial. d'ailleurs ça fait longtemps ما ديدوبلاو ما تهرسوا. اخر واحد تهرس هو هذا اللي غادي تشوفوه في الفيديو، مسكين ماشي بحال الاخرين، ماشي فحالهم، هذا ضيضاي ماشي فحالهم. هذا ترس ليا، كان ترس ليا من الجنب وعصبني وانا نشد المقص وانا نقطعو باسكو كان كيبقى يشد ليا في الحوايج ايتترا اي سا مينيرف، دونك دوكو قطعته. مي سا فزي تري لونطون ما تهرس ليا شي ضفر، دونك هذا سي اون بروميير. اي بور كوز كنت شحال هادي ما درت هاد لا باز ديال ايروم، دونك ها نتوما كتشوفوا سالات وما عاودت شريتها، دونك شحال ما كنتش كنستعملها كنت وليت كنستعمل غير هاد ستوب بيرين ديال كيكو. دونك ملي ما كانش عندي هاد ايروم كنت كنستعمل هادي باش كتمنع الضفر انهم جوستومون يتهرسوا. سي اون باز ا فيرني ديال كيكو، elle est pas mal mais bon elle est pas aussi efficace que ديال ايروم، مي فريمون زوينه. هادي كنت خديتها من عند اسماء اكسسوارز شوب بور سيل كو سانتيريس. اي بي ايروم كاينين في كاع لي بارافارماسي، اي بارافارماسي مشيتو ليها غادي تلقاو هاد لي سوان ديال ايروم. دونك فوالا سي اون غرو هادشي اللي كنستعمل انا باش كنعتني بالضفار ديالي. بلوس بيان سور الا كنتو فريمون ضفاركم عيان باسكو انا على باز كوميم ضفاري قاصحين شويه، دونك الا كانوا ضفاركم ميتين il va falloir absolument prendre des compléments alimentaires اللي كيعاونوا الضفار ديالكم انهم يقصحوا وانهم يطوالوا اوسي. ce sont des compléments alimentaires généralement à base de levure de bière اللي كيتستعملوا للشعر، هما اللي نيت كيتستعملوا للضفار دونك باش يقويوهم. مي بيان سور هادشي بعد الاستشاره ديال الطبيب ديالكم، ما تجيوش تاخذوا اي كومبليمون اليمونتير قال لكم دماغكم، خاصكم تستشروا مع الطبيب ديالكم، هو اللي غادي يقول لكم واش ولا لا غادي تحتاجوا هاد الكومبليمون اليمونتير او لا. انا بور المومون ما كناخذ حتى شي كومبليمون اليمونتير. يلاه بور شعري كندير داك l'huile ديال سورسيير اللي كنت وريتكم في ما فيديو روتين كابيلير، غنخليها لكم في لو بتي، هاد لو بتي اي بور سيل اللي ما شافوهاش. اي بور ضفاري حقا ما كنستعمل حتى شي حاجه، عاد رجعت لهاد لي سوان ديال ايروم وراه ما ترس ليا الضفر، قلت تيا غنعاود ندير واحد لاكور بهاد ايروم، وانا قلت لكم كنستعملها كوم باز. ابري سو ني با ريكوموندي، سكي ريكوموندي هي انكم تديروها النهار الاول وتخليوها في ضفاركم ولو لوندومان تعاودوا اون دوزيام كوش فوق منها. توت فاصون كيما قلت لكم في البواطه ديال ايروم غادي تلقاو كيفاش خاصكم نتوما تستعملوا هاد لي سوان ديال ايروم. من الاحسن تستعملوهم كيما هما il vous conseille. انا كنقول لكم غير الطريقه ديالي واللي واتتني انا، ابري واش تواتي طول الموند الله اعلم. دونك فوالا سون بلو تاردي و ابري كاع هاد البلابلا غادي نوريكم كيفاش كنصبغ ضفاري، كيفاش كيفاش كنبرد ضفاري، الطريقه اللي كنبرد بها الضفار ديالي، كيفاش كنصبغهم، شنو هما لي برودوي اللي كنستعمل قبل ومن بعد الصباغه، وشنو هما البرودوي اللي كنستعمل باش نمسح مثلا الجنيبات ديال ضفاري، باش نبيض ضفاري شويه من الفوق، باش كنليميهم ايتترا. المهم هادشي كامل غادي تشوفوه تو سويت في هاد لا فيديو. سون بلو طاردي نخليكم تشوفوا كيفاش كنعتني بضفاري.
إذًا كيف ما قلت لكم tout à l'heure كنبدا بهاد لو سوان ايغوم خاص ولا بد ما يكون حدايا الا ما كانش عندي كناخد هاد لو كيكو اللي هضرت لكم عليه من لو سوان ديال ايغوم حسن انsuite كناخد صباغه اللي نصبغ بها اليوم جي ديسيدي باش تكون هي انغلوت ديك صباغه كي ليس زعما ريسبيري لونغ ديك او دوزيام ensuite كناخد المبرد ديالي اي كنبرد به الطفار ديالي كنبردهم انا كاري عزيز عليا الشكل كاري ما كيعجبنيش داك الشكل اوفال شويه دونك بريفير الشكل كاري باش تبردو كاري خاصك فريمون تدي وتجيب المبرد ديالك دون مانيير اوريزونتال في الظفر وتبردو مزيان باش يجي داك الكاري فريمون على حقه وطريقه اي انsuite كتمشي للجناب بحال هكا اي كتبردهم فريمون دو كوتي دو بحال هاد الشكل باش فريمون كيجي داك لو كوتي كاري ديال الظفر اكسونتوي حيت ولا بد ما تبردو من الجناب باش يبان داك الكاري مقاد في الظفر. Après bien sûr on va faire la même chose كاع الأطفرة ديالنا bon après إلا كان كيعجبكم نتوما الشكل plus ovale ولا شي حاجة faites-le comme vous le sentez. انا j'adore le carré كيعجبني غير الكاري ما كيعجبني لا اوفال لا والو دونك غتلقاو ديما ضفاري كاري ان سوكا هاد الساعه هادي صافي ميم دي زاني كو ضفاري سون كاري مابقيتش كاع كندير لهم داك الشكل اوفال ابخي شاكان سون غو. ensuite كناخد هاد بحال بونجا مي بونجا اللي كتليمي بها لونغل من الفوق باش كتحيد الصفوريه ديال لونغل مي اتونسيون راكم كتليميو لونغل ديالكم يعني كترشيوه شويه. هاد القضيه كديروها فريمون غران ماكسيموم مره في الشهر سي با ان تروك اللي غادي تشدوه ديروه كل نهار. وي سي كلير كو كتبيض الظفر كوم فو بوفي الفوار هانتوما كتلاحظوا لا ديفيرونس كتحيد داك لو كوتي صفر ولكن راه غادي ترشي لكم الظفر لكن نتو كديروها اشاك فوا يعني غران ماكسيموم اون فوا بار موا ولا ميم اون فوا بار دو موا سي بوكو ميو كوم سا الظفر ديالكم راكم كتبردوه من الفوق كترشيوه شويه دونك فيت اتونسيون. انا ظفاري قاصحين سا بوز با بروبليم الا كانوا ظفاركم راشين على باز ما ديروهاش في الطرا. ensuite كناخد هاد لو سوان فور ديالي ديال ايغوم que j'applique كما قلت لكم انا tout à l'heure comme base à vernis مي ماشي هادشي اللي كاتبين كما قلت لكم tout à l'heure هما ما قايلينش نستعملوها كوم base à vernis مي انا كنستعملها كوم base à vernis كتوافقني. Et ensuite كناخد الصباغه ديال انغلوت جي شوازي اليوم باش نصبغ يدي في الكحل جادور سيت كولور هاد الصباغه او دوزيام دونك كتخلي لونغل il respire et كناخد مون سيج بيت اللي كنديرو جوست ابري لو فيرني. مني كنجي كنصبغ ضفاري جيسي او ماكسيموم نغطي الضفر كامل من الجناب بلا ما نقيس اللحم مي بون فينالمون واخا هكا كنقيس الجناب ديال اللحم ديالي كو جي فينير ريكتيفي بار لا سويت وغادي نوريكم باش mais j'essaie de m'appliquer au maximum pour ne pas déborder. ensuite forcément كنكون جلخت الجناب ديال صباعي دونك كناخد هاد ستيلو كوريكتور ديال اسانس وهو اللي كنستعمل باش نمسح دوك الجنيبات اللي وسخت. الا ما كانش عندكم هاد الستيلو يمكن لكم تاخذوا غير كوطون تيج او ديسولفون وتمسحوا الجنيبات. انا جو بريفير كمان هاد لو ستيلو باسكو لي بوكو بلو بريسي كان كوطون تيج. ابري الا ما كانش عندكم ماشي منو تخلاقوا يمكن لكم تاخذوا كوطون تيج كما قلت لكم وديسولفون وتمسحوا الجنيبات ديالكم. وملي تكونوا كتمسحوا الجناب فيت اتونسيون ما تقيسوش الظفر باش ما تمسحوش منو صباغه من الجنب. Chilling by the fire while we eating fondue. I don't know about me, but I know about you. So say hello to falsetto in 3, 2, swipe. Good morning and good night. I wake up at twilight. Starships were meant to fly. We don't even have to try. Open Gangnam Style. And it feels like I am just too close to love you. Ensuite, ملي كنسالي كاع داك المسيح جو مي ما دوزيام كوش en faisant très attention ما نقيس الجناب باسكو من الصباح وانا كنمسح فيهم ça serait vraiment juste ridicule نعاود نبدا نمسح من جديد دونك vous faites attention.
Ensuite كنخدموا السيش هذا لو سيش فيت il est juste magnifique parce que non seulement كيسمح للصباغه انها تنشف دغيا ولكن كيخليها كتبري vraiment. Le résultat il est juste wow. هذا السيش فيت خديته من عند دكتور ويماس شوب mais كاين également sur le site ديال ماكياليا mais le site ne livre pas au Maroc malheureusement pour info. Et donc هذا هو le résultat final. Tada. C'était tout pour هاد لا فيديو ديال كيفاش كنعتني بضفاري. كنتمنى تكون عجبتكم. ما تنساوش تخليو ليا دي بوز بلو الا عجبتكم هاد لا فيديو باش تشجعوني ندير فيديوهات اخرين سو دي تيم وحده اخرين. دايوغ ما تنساوش تخليو ليا اون كومونتير لي تيم اللي تبغيو تشوفوهم في القناه ديالي زي بيوتي. اي تيم جاكم على دماغكم اقترحوه عليا. انا غادي نشوف لا فيزابيليتي دو لا شوز ونحاول ما امكن اني نحقق لكم كاع الطلبات ديالكم ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. هادشي اللي بغيت نقول لكم. كنحماق عليكم راكم عارفينها. عزيز عليا نقراكم دونك ما تبخلوش عليا بلي كومونتير ديالكم. بغيت نقول لكم اللي كنحماق عليكم كندير لكم بيزويات كبار ونقول لكم تلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.